السلام عليكم حبيباتي، نتمنىكم تكونوا بألف خير. كدايرين لبس عليكم؟ اليوم اخواتي غادي نقدم لكم حنشات معمرين في الفران اولا مسمنات معمرين بالخضره والدجاج. كنتمنى من كل قلبي تجربوهم، فعلا كيجيو رائعين مقرمشين بعجين سحريه عجيبة، ممكن تستعملوها كبديل لورقه البسطيله. جربوهم اخواتي وردوا عليا الخبر، فعلا كيستحقوا تجربه. هانتوما كيجيو مقرمشين قمة في الروعة. الى عجبتكم القناة كيف العادة ما تنساوش تشتركوا عبر الضغط على زر اشتراك وتفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم الجديد، وديروا j'aime الى عجبكم الفيديو. فنمشيو لطريقه التحضير بسم الله. فبالنسبه لمقادير العجين بسم الله على بركة الله، عندي هنا 500 غرام ديال الدقيق الابيض اولا الفارينه، 500 غرام اللي هي نص كيلو اولا 5 كيسان بقياس كاس العنبه. غادي نزيد عليهم معلقه صغيرة ديال الملح مع ملعقة كبيرة ديال زيت نباتيه. من بعد كنجمع العجين بالماء اللي كيكون دافي، كنجمعها حتى كنتحصل على عجين اللي ما كتكونش خفيفة وما تكونش ثقيلة. من بعد غادي ندلكها واحد 10 دقائق حتى تولي مدلوكه مزيان. فهو العجين بما كدلكوها بما كتحصلوا على نتيجة اللي هي رائعة. فبالنسبه لهاد العجين ما كنضيفوش ليها الخميره الكيميائية وما كنضيفوش خميره العجين، يعني هاد العجين فقط الملح وملعقه ديال الزيت صافي. من بعد كندلكها كيف كتلاحظوا واحد 10 دقائق هكا في سطح العمل صافي. من بعد غادي نديرها هكا في واحد الطبسيله وغادي ندير عليها واحد المعلقة ديال الزيت باش غادي ندهنها كاملة باش ما تكونش ليا هذيك القشرة اللي كتكون قاصحة، وغادي نغطيها بالبلاستيك الغذائي وغادي نخليها نص ساعة. البنات ديروها المدة اللي بغيتو، ممكن حتى ليلة كاملة، ممكن ديروها في الصباح وتخدموا بها في العشية، فهي باش ما كترتاح باش ما كيكون احسن. فهانتوما من بعد ما خليتها نص ساعة كتكون مرتاحة وكتكون بحال مدلوكه مزيان. من بعد غادي نعاون بشوية ديال زيت المائدة وغادي نحاول نقطع كويرات اللي هما صغار بزاف هانتوما، بحجم قل من البيضة كيف كتلاحظوا، يعني صغورين عاد بزاف هانتوما. تقريبا هاد الكمية ما عرفتش شحال من كويره، مهم كتقطعوهم يكونوا صغار بزاف، يعني من بعد حسبوا شحال من كويره قطعت باش هكا تجيكم العملية سهلة بهذا الشكل هذا حتى كنكمل الكمية كاملة، ودائما عاونوا بالزيت. فبالنسبه يعني الاخوات اللي غيسولوني واش ممكن يديروا الدقيق الاصفر، ممكن يعني ديروا رابعه ديال الفينو، رابعه ديال الدقيق غير اللي بغيتو، لكن من الاحسن الدقيق الابيض كتجي العجين خفيفة وكتجي مورقه كتجي رائعة. هانتوما من بعد ما كنكمل هذوك الكويرات كندهنهم بشوية ديال الزيت وكنعاود نغطيهم بالبلاستيك الغذائي، ودابا غادي نخليهم يرتاحوا بما نوجدوا الحشوه. فبالنسبه للحشوه انا كيف قلت لكم غادي ندير الصدر ديال الدجاج، وانتوما ممكن ديروا الكفتة، ممكن ديروا الطون على حسب اللي كتفضلوا. عندي هنا واحد الصدر ديال الدجاج اللي مقطعاه مكعبات صغيرة بزاف، يعني ضروري ما تقطعوه مكعبات صغيرة باش هكا ما يتقبش لينا العجين، مع جوج الفصوص ديال الثومه اللي كيكونوا محكوكين. عندي هنا جوج فلفلات خضرين اللي مقطعين مكعبات صغيرة جدا، ضروري تقطعوا الخضر صغيرة باش هكا يعني ما تقطعش لكم العجينة. كذلك عندي هنا جوج ديال الفلفلات حمرين اللي حتى هما مقطعين مكعبات صغيرة. عندي هنا واحد ال courgette اولا الكوسه اللي حتى هي قشرتها وحكيتها في الحكاكه الغليظة في هاد الجهة هذه اللي كتكون غليظة. وعندي هنا واحد جوج ديال الجزرات اولا خيزويات اللي حتى هما حكيتهم في الحكاكه الرقيقة من بعد ما قشرتهم بطبيعة الحال. كذلك عندي هنا جوج ديال البصلات، انا استعملت ديك البصله الخضاريه اللي قطعتها حتى هي مكعبات صغيرة بزاف. غادي نحتاج شوية ديال زيت المائدة وشوية ديال زيت الزيتون، وغادي نحتاج ملعقة كبيرة ديال صوص صويا اولا صلصه الصوجه اللي كتبقى اختيارية ممكن تستغناو عليها، القليل ديال الصلصه الحارة اولا الهريسه، مع شوية ديال القزبور والمعدنوس. بالنسبة للتوابل غادي نحتاج القليل جدا ديال البابريكا اولا التحميره، الفلفل الاحمر الحلو، الملح اللي كيبقى على حسب الذوق، القليل جدا ديال الفلفل الاسود اولا الابزار، وشوية ديال الكركم اولا الخرقوم، كذلك القليل ديال الزنجبيل اولا السكنجبير، وشوية ديال الكمون. وهادو هما مقادير الحشوه. خديت مقلة ودرتها فوق النار، غادي نضيف فيها شوية ديال زيت المائدة وشوية ديال زيت الزيتون، ممكن فقط ديروا زيت الزيتون. وغادي نضيف هذاك الصدر ديال الدجاج اللي مقطع مكعبات صغيرة مع جوج الفصوص ديال الثومه اللي كيكونوا محكوكين. غادي نخلطو هكا مزيان. كيف كتعرفوا الدجاج كيطيب دغيا، فداك الشيء علاش غنطيبوا الدجاج ومن بعد نحيدوه، عاد غادي نطيبوا الخضر. فإلا درناه يطيب مع الخضر غادي يقصاح ويجي ناشف، فمن الاحسن طيبوه هذيك 3 دقائق وتحيدوه، عاد طيبوه يعني باقي المكونات، يعني باقي الخضر. غادي نزيد عليه شوية ديال الملحة وشوية ديال الفلفل الاسود اولا الابزار، والقليل جدا ديال الزنجبيل اولا سكينجبير. صافي هادو هما التوابل اللي غادي نديرو للدجاج باش هكا كيجي بنين. غادي نزيد عليه معلقه كبيرة ديال صوص صويا اولا صلصه الصوجا اللي كتعطيه مذاق رائع جدا. بطبيعة الحال الا ما كانتش عندكم كتبقى اختيارية، ممكن تستغناو عليها تماما. غادي نحرك هاد الدجاج مزيان وغادي نخليه يطيب كيف قلت لكم 3 ديال الدقائق، ما تخليوهش يطيب بزاف لانه يعني دغيا كيطيب. من بعد غادي نزولو وغادي نطيب بقية الخضر اللي عندي. هانتوما كيف كتلاحظوا من بعد ما كنخلطو مزيان حتى كتدخل فيه هذيك صلصه الصوجا والتوابل اللي ضفنا. غادي نزيد شوية ديال الصلصه الحارة اولا الهريسه على حسب اللي كيبغي الحار، كتعطينا اللون وكتعطينا كذلك المذاق. صافي من بعد ما كيطيب هاد الصدر ديال الدجاج، هانتوما كيف كتلاحظوا راني زولته في نفس الاناء اللي كان فيه. خديت جوج ديال البصلات كيف قلت لكم، زدت عليهم شوية ديال زيت المائدة، جوج ديال البصلات خضاريين، ممكن كذلك تضيفوا البصل العادي. وغادي نزيد كذلك الفلفله الخضراء والفلفله الحمراء، جوج فلفلات خضرين وجوج حمرين. وكتبقى الكمية يعني حسب الرغبة. انا الكمية ديال نص كيلو ديال الدقيق ضفت يعني هاد الكمية ديال الخضر. من بعد يعني المقله ما تغسلوها ما حتى حاجة، كديروا مباشرة فيها هاد البصله والفلفله. كنحرك هكا الفلفله مع البصله. من بعد غادي نضيف باقي التوابل اللي سبق ليا وذكرت لكم، وغادي نضيف كذلك الصلصه الحارة اولا الهريسه تقريبا معلقه صغيرة. هما كيجيو زوينين الا كانوا حارين، ولكن الا كانوا الوليدات غياكلوهم من الاحسن تنقصوا. وكنضيف دوك جوج المعالق ديال القزبور والمعدنوس اللي كيكونوا مقردين، وكنحاول نخلط هاد المكونات مزيان. ودابا غادي نخلي هاد البصله مع هاد الفلفله حتى كيدبالوا وكيطيبوا مزيان. هانتوما كيف كتلاحظوا من بعد ما كطيب هذيك الفلفله والبصله غادي نزيد هذاك الجزر اولا الخيزو مع الكوسه اولا ال courgette اللي محكوكين، وغادي نخلط هكا مزيان واحد التخليطه خفيفة ونخليهم يكملوا الطياب. فالحشوه يعني لا طابت مزيان كتجي لذيذة، من الاحسن ان الحشوه طيبوها مزيان. صافي غادي نخليها هكا طيب. من بعد ما طابت الحشوه زدت عليها داك الصدر ديال الدجاج اللي مقطع مكعبات صغيرة، وزدت عليها شوية ديال الفرماج الاحمر اللي كيكون محكوك باش كتجيني هكا الحشوه معلكه، وكيبقى اختياري بطبيعة الحال. عندي هنا شوية ديال الزبدة اللي كتكون مذوبه مع شوية ديال الزيت باش غادي نورق. كندهن سطح العمل بشوية ديال الزيت، وكناخذ هكا كويره من العجين وكنبدا نطلقها. راه كتكون ارتاحت مزيان بما كتوجد لينا الحشوه، يعني كتكون مرتاحة. صافي كنبداو نطلقوا مزيان يعني حتى كيبان لنا سطح العمل. هانتوما ضروري ما تطلقوا مزيان باش هكا كيتجي العجين مقرمشه احسن من ورقة البسطيله، يعني كتجي رائعة. كنطلق مزيان مزيان بهذا الشكل، واخا تقطع ماشي مشكل، المهم طلقوها حتى كيبان سطح العمل. من بعد كندهنها بشوية ديال الزبدة باش تجيني مقرمشه، وكناخذ هكا الحشوه وكنديرها في هذا الطرف هذا، كنديرها على شكل طولي كيف قلت لكم غادي نديرو محنشات، كنديرهم هكا حتى للقنط. من بعد كنغطي على الحشوه بهذا الشكل وكنبدا نلوي بهاد الطريقة هذه، نلوي من هاد الجهة ونلوي من ديك الجهة حتى كنتحصل على شكل يعني ديال محنشه. كنبدا نلوي بهاد الطريقة. ممكن ترشوا شي الفينو الا بغيتو، mais انا ما درتوش، جاوني مقرمشين يعني بلا ما ندير حتى حاجة. صافي كنبدا نلوي مزيان، وكناخذ هاد الطرف الاخير وكنسد به هكا المحنشه مزيان باش ما يبقاش لي ضايع. ومن بعد غادي نلويها بهاد الشكل على شكل محنشه. بهذه الطريقة هذه، كتجي على هذا الشكل، كتجي رائعة. وكنحطها في اللاطه اللي مفرش فيها ورق sulfurisé اولا مدهونه بالزيت. بنفس الطريقة كندهن سطح العمل بشوية ديال الزيت، ما تدهنوش بالزبده لان الزبدة كتهرب العجينة وما كتخليهاش يعني تطلق مزيان، ما كتطلقوهاش يعني كيف ما بغيتو. صافي غادي نحاول هكا نطلق العجينة مزيان حتى كتبان لي الرخامه منها اولا الصينية اولا يعني القصريه على حسب اللي عندكم. كنحاول نطلق مزيان، تقطع ماشي مشكل، المهم عندنا هي تطلق مزيان، اما التقطيعه عادي. كنحاول هكا نطلقها مزيان مزيان كيف كتلاحظوا بهذه الطريقة هذه. كنطلقها نيت باش تجيني، حيت الا طلقتوها مزيان وورقتوها مزيان كتجي مورقه. من بعد كناخذ شوية ديال الزبدة وكندهنها باش تجيني مقرمشه من الداخل، وكناخذ هكا القليل جدا ديال الحشوه وكنبدا هكا نوزعو هكا على الاطراف، على يعني راكم كتشوفوا كلشي موضح في الفيديو، ما عرفتش كيفاش نشرح. المهم كنستفو هكا على شكل طولي، من بعد كنسد عليه بهذا الشكل بالعجين وكنبدا نلوي، كنبدا نلولب بهذه الطريقة هذه، كنبدا نلوي بهذه الطريقة من هذه الجهة ونفس الطريقة من ديك الجهة الاخرى حتى كنتحصل على شكل محنشه عادية. ممكن نتوما ديروها عائلية وكبيره، يعني كتبقاو تكملوا على الاخرى، تحطوها في الصينية في الوسط وتبقاو تكملوا عليها، اولا ديروها كمحنشات من الاحسن، كل ياخذ ديالو. صافي من بعد ما كنلويها مزيان كنحاول نطولها شوية، من بعد كنلويها بهذه الطريقة هذه كنتحصل على محنشه رائعة. صافي غادي نحطها في اللاطه وغادي نوريكم واحد الطريقة ديال الا كنتو باغيين ديروهم غير مسمنات هكا صغار، الا ما كنتوش يعني باغيين ديروا هكا محنشات ولا يعني ديروا مسمنات صغار، غنوريكم الطريقة سهلة وحتى هما كيجيو مورقين ورائعين. هانتوما كنحاول نطلق العجينة كيف العادة مزيان مزيان. من بعد كناخذ واحد الموس اولا واحد السكين وكنقطع على هذا الشكل جوج ديال الاشرطة، وكنقابل معاهم جوج ديال الاشرطة وحدين اخرين. كناخذ الحشوه وكنديرها في هذا الطرف هذا، ممكن حتى طيبوهم في المقله بهذا الشكل هذا، تقرصوهم فقط شوية وطيبوهم في المقله. من بعد كنرد عليها الجوانب وكنقلبها وكنعاود نرد عليها هاد الجوانب، كذلك نقلبها تاني ونرد عليها هاد الجوانب ونسد عليها هكا مزيان. هانتوما صافي. ومن بعد نقرصها شوية وطيبوهم في المقله، غير اللي بغيتو، انا النص طيبته في المقله والنص دخلته للفران. صافي من بعد ما كنكمل المحنشات ديالي، دابا غناخذ اصفر بيضة اللي زدت عليها شوية ديال الخل على حسب الزفوره، كندهن هكا المحنشات كاملين باش هكا كيجيني داك اللون ذهبي وما يجيوش عاوتاني مقرمشين بزاف، حيت الا دهنتوهم غير بالزبده غيجيو مقرمشين بزاف. صافي غادي ندهنهم ونزينهم بال pavot وندخلهم للفران اللي شعلته ب5 دقائق من قبل. كنشعل عليهم غير من التحت حتى كيتحمروا من التحت ويطيبوا، عادة كنشعل عليهم من الفوق يدهبوا ويتقرمشوا، وان شاء الله نقدمهم لكم بالف صحة وعافيه. كيجيو فعلا قمة في الروعة مع شي براد ديال اتاي وجوهكم العزاز. مرحبا والف مرحبا بكم. كيجي هذا هو الشكل ديالهم، ما زينتهم ما حتى حاجه، قدمتهم كيف ما كليناهم يعني عادي، راكم عارفين يعني ما كان بروتوكوليش. المهم هي هذيك، نوريكم الشكل ديالهم من الداخل. هانتوما كيجيو مقرمشين اخواتي، بغيتكم تجربوهم وتصيفطوا التطبيقات ديالكم في الواتساب، فعلا كيستحقوا التجربة وكيجيو بحاله يعني معمرين ورقة البسطيله ماشي العجين. كنتمنى اخواتي الفيديو ديال اليوم الى الاعجاب ديالكم، الى عجبكم كيف العادة ما تنسونيش من دعواتكم، كنحماق عليكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى.